ميشيل عكور صحفي حر، ميشيل عكور صحفي حر، ميشيل عكور صحفي حر. هشام عبود ماشي généraux، نتوما الارهاب يا les généraux. عبد العالي مشيور 40 سنة، شاب مغربي حامل الجنسية المغربية، مشى يعدي يعني العطلة تاعو الصيفية في بلاده مثل آلاف المغاربة، لأنهم هما يروحوا يعدوا vacances في بلادهم، بعكس الجزائريين اللي يروح غير تاع لا محكمة، يماه مريضة، باباه مريض، عنده كذا. sinon الجزائري ما عادش يروح يعدوا vacances في بلاد ولا تسجن ولا حد يخاف يدخل يوقفوا ليه ما يخلوش يعاود يخرج. الشاب هذايا عبد العالي مشيور قتلوه نهار 29 و 23 البحرية الجزائرية، حراس السواحل اللي يخليو آلاف الجزائريين يعديو بطريقة غير شرعية الحدود البحرية لإسبانيا وإيطاليا، ويروحوا باش يحرقوا باش يفرغوا البلاد وياخذوا تشيبا. ولما شبان غابة على jet ski بعدين يحوسوا في الصيف وخلاص لهم المازوت تاعهم panne، جاو الحراس هذو وقتلوا زوج منهم وداو واحد حطوه في السجن منذ 4 أشهر. نهار 29 أوت والعائلة تاع الضحية طالب باستعادة الجثة باش يدفنوه، إكرام الميت ودفنه. احنا عصابة تاع عراية تاع ولاد حرام، حتى وإن كانت السلطات المغربية ما قدمتش طلب رسمي يبقى تمومن مد الجثة. وعلاش دير العائلة تجري وكذا ومنا. المهم بعد ما كانوا حاكمين الجثة هذه في تلمسان، تم اليوم فتح الحدود البرية على مستوى العقيد لطفي من الجهة الجزائرية وزوج بغال من الجهة المغربية، وتم تسليم الجثة تاع مشير عبد القادر عبر المعبر الحدودي في سيارة نقل أموات. مجموعة من أفراد أسرة الضحية وأصدقائه كانوا حاضرين، مع جابوا ثاني مجموعة من الدرك الملكي والقوات المساعدة. و أكيد راح حسب معلومات يقول لك باش يعرضوا الجثة على التشريح الطبي يعني الأوتوبسي، ومن بعد يسلم للعائلة باش يدفنوه. العملية هذه وكل إجراءات اللي تمت يشرحها محامي العائلة الأستاذ حكيم الشرقي، اللي هو محامي جزائري مقيم في فرنسا، وبذل كل مجهود ديالو باش يعني العائلة اللي وكلاته العائلة المغربية وكلت محامي جزائري شوري، كانت تلاحم ما بين الشعبين. شوفوا يا أصحاب الفتنة، شوفوا شوفوا. بذل كل مجهوده ويشرح هنا كيفاش تمت عملية استلام الجثة، في حين أنه الجزائر الصمت كما العادة. الجزائر عاد تدار سياسة الصمت والهروب والغياب absent، ما راهش هنا. voilà نشوفوا ونسمعوا واش قال الأستاذ حكيم شرقي. D'intenses tractations, de beaucoup de démarches Confidentielles pour la plupart, je suis en mesure aujourd'hui de vous annoncer avec beaucoup d'émotion et beaucoup de satisfaction le rapatriement du corps de la dépouille de Abdelali Mechawar au Maroc. رحمة الله عليه. C'est un travail de 4 mois qui s'achève aujourd'hui. Il va être mis à la disposition des autorités judiciaires, je pense probablement pour une autopsie, et il sera remis à sa famille pour un enterrement. La famille insiste pour que l'enterrement se fasse dans les conditions de dignité les plus grandes, que évidemment tout à chacun, celui qui l'a connu comme celui qui ne l'a pas connu, mais qui voudrait, parce que épris de justice, participer aux funérailles, évidemment la famille invite tout le monde à participer à la prière et aux invocations, à ce moment de recueillement, à ce moment d'intelligence des cœurs et des esprits, à ce moment de paix. Il est évident que la famille n'acceptera aucune manifestation ou aucune récupération politique en ce moment précis. S'agissant de ce décès, aucune manifestation d'hostilité, de haine, de racisme ou de sectarisme ne sera évidemment bienvenue en revanche. Alors, 4 mois de travail intensif qui finalement, avec mon excellente consoeur, Maître Rizlan Mohtaram du barreau de Casablanca, qu'il faut saluer, mais également avec les équipes du consulat marocain de Sidi Bel Abbès en Algérie, à la tête desquelles évidemment Monsieur le consul, qui a œuvré avec nous pendant 4 mois à faire en sorte que ce moment puisse advenir. Enfin, je voudrais juste indiquer que les démarches qui ont abouti, c'est un travail de longue haleine. On a eu un nombre de démarches conséquentes, on a eu beaucoup, beaucoup de portes fermées. Et puis finalement, ça s'est décanté avec les interventions de plusieurs de nos confrères en Algérie que nous avons mandatés et qui ont pu obtenir du procureur général de la Wilaya de Tlemcen les documents qui ont permis l'inhumation et le laissez-passer pour pouvoir rapatrier le corps. Donc on a eu évidemment, et il faut pas le cacher, un blocage d'ordre administratif. On a eu aussi un blocage, et là non plus il serait stupide de le cacher, un blocage d'ordre à mon avis politique. Et finalement on a réussi à débloquer tout ça et à permettre que le corps d'Abdel Ali Mechouar soit enterré et qu'il repose désormais en terre marocaine chez lui, éternellement. Et pour ce qui concerne le combat judiciaire et la quête de justice que nous avons entamée dès les premières heures, elle continue. Et nous aurons besoin, dans les semaines et dans les mois qui arrivent, nous aurons besoin du soutien et de l'endurance de tout le monde, parce que le combat pour la justice dans ce drame, pour reconnaître la qualité de victime d'un assassinat de Bilal Kissi, mais également d'Abdelali Mechouar, continue. Et nous comptons sur la participation de tout le monde. Mais en ce jour et en cet instant précis, le plus important, c'est de rendre à la terre un homme qui était innocent, un père de famille qui n'avait rien fait, et de prier pour son salut. كلام مؤثر، يعني محامي ختم المداخلة تاعو يقول أنه المهم يعود للأرض جثة رجل بريء اغتيل في الباطل، لأنه كما قبل قال اليوم استرجعنا الجثة، ولكن وشكر كل الناس اللي ساهموا وفي لأنها كانت معركة إدارية قضائية وسياسية، وشكر يعني كل من ساهم في يعني فتح الوصول الإفراج هذا، بما فيهم محامين جزائريين انه كانوا داخل التراب الجزائري كانوا قادرين يتحركوا، هما اللي ما قال الاستاذ حكيم شرقي قدروا يقدموا الملف اللازم لوكيل الجمهورية وياخذوا كل الوثائق اللازمة باش تم يعني نقل الجثة إلى المغرب. يقول أنه الآن المعركة ما انتهتش، أنه لابد من الاعتراف بصفة ضحية سواء العبد علي مشيور أو صديقه اللي كان دفنوه من قبل. الجثة تاعو جات الحرب. ويبقى واحد راهو الآن في الحبس، يعني حكمنا عليه ب 18 شهر حبس نظن. يعني القضية مؤلمة، قضية مؤلمة. تأكد هذه القضية من خلال القضية، تأكد أن النظام الجزائري نظام مجرم، نظام اللي قتل 250 ألف جزائري. من 250 ألف جزائري قتل 20 ألف مكبلين يديهم محطوطين، ولا تسيبوا عاقب في الطريق باش يقضي، ولا قاعد في داره وجاو طلبوا عليه في الليل، حلوا الباب ضربوه بحبه على الراس، ولا كيما رب عائلة في باليسترو في الخضاريه صدموا لدار يفتشوا، كي خرج بابات العائلة يسقسي صاب شنقريحه، كان كولونيل ذاك الوقت، يسقسيه علاش هذا الشيء، عطاه بحبه في الراس. هذا نظام مجرم، هذا نظام مجرم. وبالتالي الجرم ديالو في الجرائم اللي ارتكبها لحق حتى المغاربة، اختار في حقهم جرائم وقتل منهم زوج، لانه قال لك هذو اللي عداو البحر يعني، واللي راهم يخرجوا من الجزائر بالالوف، ما عليه الاف الجزائريين راهم يخرجوا في البحر ما قتلوهمش وما قالوا لهمش راكم رايحين حراقه. المهم رحمة الله على عبد العالي مشيور، ونتمناو انه القضية يسجلها التاريخ كبصمة عار على جبين المجرمين اللي راهم مسلطين رواحهم مع الجزائر، عصابة ولاد حرام. نقول لكم ولاد حرام ماناش غالطين، حرام انك تقتل راجل اب عائلة ما ارتكب حتى خطأ، حتى جريمة، ما دار حتى شيء، تجي تقتلو. هذيك هاو الحرام. كي قلت لكم هادو ولاد حرام مانيش غالط، نعرف اني نوزن في كلامي. ربي يقدر الخير بلداننا. وفي اللحظة هذه اللي كنت أنا يعني نسمعو نتبعو في المحامي تاع عائلة مشيور، زاد جانا أخبار في ما يخص عائلة القايد، أبناء القايد صالح. شوفوا هذا بعد شيء.